بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. صف الرابع بابا. أنا الأستاذ نوار سعدي، معلم مادة العلوم، واليوم عندنا موضوع شرح مادة جديدة وهي انتقال الصوت في المواد، وهذا الموضوع مكمل للموضوع السابق اللي هو خصائص الصوت. زين، فاليوم راح نشرح هذا الموضوع. زين، بالبداية منطيني هذه المقدمة البسيطة للتوضيح. يقول لي: عندما أقذف حجرا في بركة ماء فإن سقوط الحجر في الماء يحدث اهتزازا في الماء، ويبدأ هذا الاهتزاز بالانتشار في جميع الاتجاهات، زين، على شكل دائرة تتسع شيئا فشيئا كلما ابتعدت من مصدر تكوينه، وهذه الدوائر المنتشرة على سطح الماء تسمى موجات الماء. زين، باختصار هذا الشرح تخاف ما حد مفتهمه. هذا لما أشمر لي فد حجر بالماء يقع في مكان معين، زين، رد فعل الشيء اللي سوته صار هذا بالماء. زين، هذا بالواقع هذه هي موجات صوتية نتيجة ارتطام الحجر في الماء. زين، صوت ارتطام الحجر في الماء يبدأ بالانتشار بهذا الشكل. زين، فالصوت ينتقل بهذه الطريقة في كل الأوساط، سواء في الهواء أو في المواد الصلبة، زين، وحتى في الماء. بس هو اعطانا مثال على الماء لأن احنا نقدر نشاهد انتشار الموجات الصوتية في الماء. زين، فمن نشمل الحجارة هنا بابا، نشمل الحجارة هنا، هذا انتشار الصوت هيك يصير بهالطريقة هذه. ماشي، هذا شرح بسيط عن المقدمة المعطيني. زين، فعندي من تعاريف المهمة تعريف الموجات الصوتية. يبدأ التعريف من هنا: ينتقل في الهواء وينتشر في جميع الاتجاهات بشكل موجات تسمى الموجات الصوتية. زين، تنتقل في الهواء وتنتشر في جميع الاتجاهات بشكل موجات تسمى الموجات الصوتية. زين، وهذا أول التعاريف المطالبين به أنتم. زين، أي صوت نسوي مثلا، أنا من أسوي هيك هذه الحركة. زين، هذا الصدر عندي صدر صوت. الصوت راح يبدي ينتقل في الهواء بشكل موجات. زين، هاي الموجات شلون تصير؟ شلون يصير شكلها؟ تنتقل في جميع الاتجاهات. زين، لكن احنا ما نشاهدها. شلون الماء هنا؟ زين، وأنا من أضرب على مثلا على الرحلة يبدأ ينتقل الصوت في الهواء مثل شلون الماء هنا بالضبط، لكن احنا في الهواء ما نشاهد الصوت لكن نسمعه. زين، زين، هنا عندنا سؤال آخر. كيفية انتقال الصوت في الهواء. كيفية انتقال الصوت في الهواء. زين، مثلا عندنا مطينا مثال بسيط، يقول لي مثل الساعة، فإن جرس الساعة يؤدي إلى مثلا جرس الساعة أو أي صوت آخر. زين، فشلون ينتقل هذا الصوت في الهواء؟ فأنا مسوي لكم هنا نقاط وأنت تحفظها بهالطريقة هذه. تجاوب لي تقول لي: يهتز يؤدي إلى اهتزاز الهواء الملامس للجرس المهتز. زين، أو نقول عندما يهتز يؤدي إلى اهتزاز الهواء الملامس للجرس المهتز. هذا أولا. زين، من عندي جرس يبدي يدق هذا الجرس مال المنبه. زين، فأول خطوة الهواء اللي محيط بهذا الجهاز، زين، يبدي ينتشر في الهواء. ماشي بابا؟
فأول شيء الجرس من يهتز ينتقل الصوت من الجرس مثلا إلى الهواء المحيط به. 2 تتباعد الاهتزازات في صورة موجات صوتية. شلون هاي الصورة؟ تبدي ينتشر الصوت في الهواء، لكن احنا ما نشوفها مثل هاي الموجات، يبدي ينتشر الصوت في الهواء. 3 تنتقل الموجات بعيدا من المصدر المهتز. زين، تبدي مثل هذه الموجات دوائر تصير في الهواء تنتقل إلى أبعد مكان ممكن يوصل له هذا الاهتزاز. 4 يستمر انتشارها في جميع الاتجاهات إلى أن تصل إلى أذن السامع. ماشي بابا؟ إلى أن توصل هذه الدوائر اللي هي موجات نسميها احنا إلى أذن السامع، فنبدي نسمعها. وبهذه الكيفية هي انتقال الصوت في الهواء. زين، إذا أسألك أنا على هذا السؤال تجاوبني تقول لي أستاذ مثل أي مصدر صوت، مثل الساعة أو غيرها، وتحفظ هذه النقاط ال4. هاي ما نقدر نتركها لأن هي خطوات، خطوة وراء واحدة، فحاول تحفظها بابا. زين، نيجي هنا إلى موضوع آخر، انتقال الصوت عبر المواد الصلبة، مثل هاي الطاولة اللي قدامنا. زين، هاي شلون تنتقل الصوت عبرها؟ زين، أو مثل الرحلة اللي أدل عليها من سر الصوت بالصف، هاي شلون تنتقل الصوت من خلالها اللي هي مادة صلبة. زين، فهنا بدي يشرح لي على هذه الصورة، يقول لي لو وضعت إحدى أذني لتلامس سطح الطاولة وتركت زميلي ينقر بقلمه على الطرف الآخر من الطاولة، فإنني أسمع صوتا قويا. سألاحظ أن الصوت انتقل في الخشب. زين، سألاحظ أن الصوت انتقل في الخشب. إذن الصوت ينتقل في الأجسام الصلبة. زين، فهذه بس مقدمة للموضوع هذا اللي بعده. زين، هنا ايش يريد يبين لي؟ يقول لي انتقال الصوت في الخشب أسرع من انتقاله في الهواء. زين، يعني شو يريد يقول لي؟ يقول لي أني من أخلي إذني هنا، زين، وأنقر بطرف القلم، زين، الصوت ينتقل خلال هذا الوسط اللي هو صلب، اللي هو خشب صلب، زين، أسرع من انتقاله في الهواء، أسرع من انتقاله في الهواء. زين، في الهواء. إذن تكون سرعة الصوت أكبر عندما ينتقل عبر المواد الصلبة، وأقل منها عبر المواد السائلة، وأقل منها عبر المواد الغازية. فشلون راح أصير صياغة السؤال حتى أختصر عليكم؟ أسألك هيك، في أي المواد ينتقل الصوت أسرع، الصلبة لو السائلة لو الغازية؟ زين، يعني الصوت وين أسرع شيء يصير ينتقل؟ بالمواد الصلبة لو السائلة لو الغازية؟ فالجواب شو يكون؟ جاوبني هيك، تقول لي أستاذ أسرع شيء ينتقل الصوت بالمواد الصلبة. زين، بعد ورا المواد الصلبة شنو أقل سرعة؟ وأقل منها في السائلة. زين، بعد اللي أقل من السائلة شنو؟ ثم الغازية. فالصوت ينتقل أسرع شيء بالمواد الصلبة، وأقل منه بالسائلة، وأقل منه في المواد الغازية. زين، هنا عندنا تعريف الانعكاس. زين، هو ارتداد الموجات الصوتية عن سطح ما إلي هنا. هذا طبعا من التعريف المهمة مطالبين بيها. زين، هذا لازم تحفظها. يعني شنو؟ مثلا أني رميت لي حجر بمسبح، زين، بدأت هاي الموجات الصوتية تمشي وين توصل إلى أن توصل إلى حدود هذا المسبح، مثلا مسبح هذا مال أطفال أو أي شيء بيه مي. زين، بعدين تمشي هيك إلى أن تصطدم بهذا الجدار وترجع مرة أخرى. هذا هو نسميه الانعكاس. أول مرة اتجاه الموجات الصوتية هيك، بعدين تصطدم بهذا الجسم وترجع مرة أخرى بشكل معاكس، هذا نسميه انعكاس.
فشو يقول لي؟ هو ارتداد الموجات الصوتية عن سطح ما. هذه الموجات الصوتية يجي قاعد تنتشر، زين، بعدين تصطدم بجسم وترجع بشكل معاكس، لذلك نسميه الانعكاس. تعريف سهل صغير، هو ارتداد الموجات الصوتية عن سطح ما. زين، بعد ايش عندنا الصدى. الصدى شنو هو؟ الصدى هو تكرار سماع الصوت بسبب انعكاس الموجات الصوتية. زين، من أني بمكان واسع وفارغ، في غرفة فارغة أو شيء، زين، أو مكان واسع، من أتكلم بصوت عالي أحس واحد يعيد وراي الكلام. هذا بالواقع مو واحد يعيد وراي الكلام، لا، هذا صدى الصوت يرتطم بالحيطان أو بالجدران ويرجع على يرجع الإذن. وهاي الموجات الصوتية اللي أنا أطلقتها بصوتي ترتطم بالجدران وترجع إلى أذني. زين، هذا هو صدى الصوت. هذا أيضا حفظ، فهو تكرار سماع الصوت بسبب انعكاس الموجات الصوتية. زين، وهنا هاي ما عندكم شيء، فقط الأسئلة هاي حلها بالتلخيص. وهذا كل ما في درسكم لهذا اليوم. بابا أي شيء ما واضح، زين، ما فهمته، تقدر من أنزل الدرس، زين، تسألني تقول لي أستاذ أنا ما فهمت هذا الشيء، أفهمك ببصمة صوتية، شوف شلون أفهمك. زين، مو بس تشوفه وهذا هو أحفظ، لا، حلو إنه الطالب يفهم الموضوع، الأفضل يعني. زين.